نقول لهم شنو هو الجديد. الجديد ان شاء الله غادي يكونوا وصفات جديده، وصفات اللي غندخلوا فيها ثقافات اخرى، ثقافات اوروبيه، ثقافات يعني غناخذوا كل حاجه غناخذوا منها شويه، وغنديروا وصفات ديال الشعر، غنديروا وصفات ديال البشره. المهم حديثهم غزل مع سناء الزعيم في هذه الحلقات اللي غادي يجيو ان شاء الله، غادي يكونوا وصفات حصريه ديال الدكتور عماد وجديده ان شاء الله. ان شاء الله. وانا ثقلت عليكم خففت علينا. وانا بغيت نقول لك الحمد لله على سلامتك، لانك كنت مسافر، مشيتي لبلجيكا، كان عندكم مؤتمر. كيف داز المؤتمر؟ كيف كانت التجربه؟ مزيان اللهم لك الحمد. دازت مزيانه وغتنمنا الفرصه، درنا واحد شويه في اوروبا وشفنا شويه الثقافات والحمد لله. كان البرد موجود الخير. واهم حاجه دائما كنجيبوا معلومه جديده. المعلومه الجديده هو ان شاء الله ان كنعرفوا ان اي تفاعلات عندنا في الذات ديالنا كتدخل فيها ما يسمى بالانزيمات. شنو هما الانزيمات؟ هما واحد المواد اللي كيحفزوا لنا دوك التفاعلات اللي في الجسم ديالنا. ما يمكنش شي حاجه او شي رياكسيون، يعني شي تفاعل يكون في الذات ديالنا الا ما كانوش هاد الانزيمات. ما هو جديد هو الناس هاد الانزيمولوجي اللي هو واحد العلم جديد ديال هاد الانزيمات، غادي يكتشفوا كيفاش ندخلوا هاد الانزيمات لعلاج السرطان. اذا هاد التفاعلات اللي كيسببوا لنا السرطان غادي نحاولوا كيفاش ندخلوا هاد الانزيمات ويردوهم في العكس ديالهم، ويحاول ان شاء الله انه يكون واحد الشفاء. وهذا هو الجديد، وهذه هي المعلومه الجديده اللي كاينه. ودابا راهما الناس خدامين في هذا المجال هذا، والله يشافي الجميع. الناس اللي كيغتنموا الفرصه وليدات في عطله وتا هما كيرتاحوا شويه ويشبعوا ناس، صباحكم سعيد. احنا دائما مباشره معكم في حديث ومغزل مع سناء الزعيم، برنامج المراه والاسره. وطبعا اليوم الحصه ديال نهار الاثنين كيرافقنا فيها الدكتور صاحب الوصفات الناجحه دكتور عماد ميزاب، دكتور الصيدله والمختص في العلاج وفي التداوي بالاعشاب، وايضا رئيس الهيئه المغربيه للمواد الطبيعيه. غادي طبعا نجاوبوا على اسئلتكم، ولكن قبل عندي بعض النقاط اللي بغيت نتكلموا عليها دكتور عماد. من بداية السنة لهنا، احنا اليوم 22 في شهر يناير، الكثير من الناس اللي مرضوا، خاصة الأطفال، شوية تكرفسوا بالنزناد البرد، بالحلاقم، بلوتيت، يعني ملي كيكون تعفن على مستوى الأذن. والوليدات كنديوهم كياخذوا لي تريتمون، كياخذوا لي كورتيكويد، لي زانتيبيوتيك، ولكن دائما بنصيحه ديال الطبيب. كنعاود ناكد، ولكن رغم ذلك مثلا اللي شداتو شي كحبه كتبقى السعله ما كتبغيش تطلق، العياذ بالله، لا من الناس الكبار لا من الناس الصغار. علاش غادي نركزوا اليوم؟ شنو نصائحك المستمعاتنا باش يكون فيهم واحد المساعده على العلاج يعني بهاد الوصفات الطبيعيه؟ حنا كيف كنقولوا داكشي ديال العرب ديالنا كتقول لك خديتي الدواء، كتقول لك لا ديري داكشي ديال العرب ديال المسلمين. فشنو هي الوصفات الطبيعيه اللي فعلا ممكن يلقى فيها الانسان راحته وتساعده انه يخرج من هذه المرحله؟ لانه اليوم اون غريب ولات ما كدوش، يعني نزلات البرد ولا الرواح ما كيبقاش سيمانه، يمكن يدوز سيمانه ولكن كيبقى المخلفات ديالو 2 حتى 3 الاسابيع من بعد. وكان بعض الحالات اللي كتمشي حتى لشهر، وبعض الحالات كتمشي حتى شهرين. نعم. فشنو هو السر ولا علاش دابا النزله ولات؟ وانا بغيتك هنا تكومبيني لنا الخبره ديالك كدكتور في الصيدله وكمختص وخبير في الوصفات الطبيعيه وفي الاعشاب. مرحبا. فخصنا نعرفوا بان الفيروسات راه بحالنا بحالهم، كما حنا كنتطوروا في الحياه ديالنا وكنزيدوا، حتى هما كيتطوروا وحتى هما كيوليو يعني كيحميو راسهم ضد اي واحد غادي يمكن يقتلهم، لانه الانسان ملي كنستعملوا حنا المضادات الحيويه فكنقتلوا هاد الفيروسات. وحتى هما ككائنات حيه كيتطوروا كما كتطور النباتات، كما اي حاجه فيها الروح، اي حاجه حيه كتطور. اذا حنا باش يمكننا نقاوموا هاد الفيروسات كنديروا واحد الغلط كبير، اننا منين كيبدا يسالي الصيف ما كنوجدوش راسنا لهذا البرد، وما كنوجدوش الذات ديالنا الحمايه ضد هاد الفيروسات. اذا هذا الشيء غنديروا ان شاء الله ابتداء من الصيف الجاي. ولكن دابا اللي عطى الله عطاه ان الانسان دابا مرض، شنو هما الامور اللي خصنا نديروها؟ اولا خصنا التغذيه السليمه، اننا كنهملوا راسنا في التغذيه، وخاصه ملي كيكون هذا البرد وكيكون البرد بزاف. ثانيا الماء، لان بزاف ديال الناس ما كتشربش الماء في هذا الوقت هذا، والماء هو داك لو كاتاليزور، هو المحفز ديال اي حاجه في الذات ديالنا، هو اللي كيقوي المناعه.
غتقولوا لي كيفاش؟ لان بزاف ديال التفاعلات كيدخل فيهم الماء. الماء هو اللي كيعطينا الحمايه، هو شنو كيدير؟ هو اللي كيقوي لنا البشره ديالنا، لان حتى البشره ديالنا ملي كتكون عندها المرونه كتعطينا واحد الحمايه ضد هاد الجراثيم وضد هاد البكتيريات. ومساله اخرى اننا نحاولوا ندخلوا بعض الامور الطبيعيه في التغذيه ديالنا اللي كتكون كمضادات او كتكون كمضاده للبكتيريا ومضاده للطفيليات وكتكون طبيعيه. بحالاش مثلا الزعتر. اذا الزعتر اللي كناخذوه عند الوليدات من 6 سنين حتى ل 13 عام، كناخذوا نص معلقه صغيره، كنديروها في كاس صغير ديال الماء مغلي، كنخليوه حتى كيطلق وكنصفيوه وكنعطيوه لوليداتنا نص ساعه بعد الفطور يوميا مده ديال 15 يوم. فالزعتر فيه مواد مضاده للجراثيم مضاده للطفيليات. بالنسبه للناس الكبار يعني من 14 عام للفوق كتاخذوا معلقه صغيره وكديروها في كاس صغير ديال الماء مغلي، ونفس العمليه كتشربوها نص ساعه بعد الفطور مده ديال 15 يوم. نحاولوا نركزوا على المواد الخضراء، مثلا الخس، اللوبيا، لي زيبينار، الجلبانه، اي حاجه كتكون خضراء خصنا نركزوا عليها اكثر، لان ماده الكلوروفيل كتعتبر من المواد المضاده للجراثيم من الدرجه الاولى، حتى هي كتعطينا واحد القوه وكترفع لنا المناعه ديالنا. نكثروا من الفواكه خاصه في هذه الفتره هذه، لان الفواكه تقريبا 60% ديال الفواكه راه كتكون غنيه بالفيتامين سي وكتكون غنيه بمواد اللي كتقضي على داك الغشاء، ديك لا مونبران، داك الغشاء اللي كيكون كيغشي لينا هاد الفيروسات والبكتيريات كتنقص منهم. وهذا الشيء كنهضروا على الحاله طبيعيه، يعني الانسان يلاه بداه المرض ومازال ما تطورش. اما اذا تطور فضروري من الادويه وضروري من المتابعه الطبيه، ولكن الا زدنا هاد المواد هذه اللي هضرنا عليها دابا غادي تزيد ترفع لينا من المناعه ديالنا وغتزيد تخلي الدواء يقضي بواحد الصفه كبيره. اذا كيرفع من المفعول ديال داك الدواء. غير هو ردوا البال في حاله كما قلنا ديال التعفنات هذا الشيء كنشربوه، ولكن مثلا الا كان تعفن على مستوى الاذن ضروري من الادويه، فما غاديش نمشيو نقطروا الحامض ولا غنقطروا الزيت سخونه ولا غنقطروا شي حاجه من هذه الامور هذه كما كدار او كما هو موروث عندنا حنايا في بعض العادات ديالنا. فهذا الشيء كيمكن لا قدر الله داك الطبل ديال الودن يتقبو وما يبقاش الانسان كيسمع، ويمكن الانسان يفقد السمع ديالو. نردوا البال لهاد الامور. الاذن من يكون فيها التعفن ضروري ناخذوا الادويه، ونزيدوا عليها العين، حتى العين كذلك الا كان فيها تعفن ضروري من الاستشاره الطبيه. الماء البصله في العين شي تقطيره غادي نصوبوها نخلطوها على يدينا في نديروها الماء ورد مثلا. الماء البصله ماشي العين عفوا الاذن او شي تقطيره اخرى غادي يصوبها الانسان على يديه ويديرها في الودن. هادشي ممنوع نهائيا. يعني ماشي كنقولوا لكم ردوا البال غير استشروا وشوفوا. ممنوع منعا كليا العين والاذن ممنوع ديروا فيهم شي وصفه من الوصفات الطبيعيه. اكيد. بالنسبه للناس الكبار اللي قهرتهم السعله علما انه الانسان كيكون مشى للطبيب خدا العلاج، واش كاينه فعلا اليوم شي وصفه اللي كتساعد على الامد الطويل شويه؟ حنا في شهر 1 مازال من هنا حتى لشهر 3 وعاد كنعرفوا كاين الناس اللي كتفيق عليهم الحساسيه ديال فصل الربيع. شنو ممكن اليوم ننصحوا به الناس دكتور عماد؟ فاول حاجه بعدا نعرفوا هذا الكحبه هذا الاصل ديالها شنو هو، واش تعفن ولا حساسيه؟ حيت ملي كيكون تعفن كتكون العلاج كيشد واحد المسار ديالو، يعني كتمشيو في واحد الامور علاجيه ضد الطفيليات ضد البكتيريات. ولكن الا كانت حساسيه فضروري خصنا من مضادات الهستامينات، خاص المواد اللي كتكون مضاده للحساسيه باش كيمكننا نقصوا من هاد السعله هذه. اذا حنا غادي نحاولوا نديروا واحد الوصفه اللي غتجمع هاد جوج حوايج. هاد الوصفه اللي غادي تنفعنا الا كان تعفن وغتنفعنا الا كانت حساسيه. وهذا الشيء كنقول دائما كنبقاو في المرحله الاولى بروميير ايتاب، لان اذا وصلنا للمرحله الثانيه والثالثه ديال الانسان وصلت به الدرجه انه ولا مزير ولا عنده تصفار في الصدر ديالو، فهنا ضروري خص الادويه وخص التدخل الطبي. اذا حنا غنصايبوا واحد السيرو بسيط طبيعي غناخذوا فيه النافع. اذا معلقه كبيره ديال النافع، 2 معالق كبار ديال البصله محكوكه، 2 عويدات ديال البشنيخه لاميفيزناغ، هاد البشنيخه اللي عندها فوائد كبيره فاش كتنقي الصدر.
ومعلقه صغيره ديال الزعتر. هاد المكونات كاملين كتزيدوا عليهم 2 معالق كبار ديال العسل الحر وكاس صغير ديال عصير برتقال. تخلطوا هذا الخليط هذا كامل، تسدوا عليه مزيان في الثلاجه، تخليوه تيطلق، ومن بعد كتخلطوه وكتاخذوا معلقه كبيره من الخليط نص ساعه بعد الفطور ونص ساعه بعد العشاء، وكتداوموا عليه مده ديال شهر فقط. وهذا غيعاونكم كمضاد للبكتيريا والفطريات، وغادي يعاون حتى دوك لي برونش باش يتنقاو ستانفلويديفيون، يعني دوك لي برونش داك القصبات الهوائيه غادي يوليو كيخرجوا داك الماده اللزجه اللي كتكون وكتخنق. نعم، وحنايا كنقولوا لكم مرحبا بكم، باي سؤال عندكم طرحوه علينا مباشره على